من الاخر صاحبي، ما عندناش بودكاست في تونس يصلح. شفتك البودكاست قداش عامل من vues على يوتيوب؟ يا شنو هو البودكاست؟ ما هو زوز ضيوف وزوز ميكروات وزوز يحكيوا مع بعضهم ويهروا ويهبطوا فيهم على السوشيال ميديا. يا اخي البودكاست ما هو كيما les émissions اللي يهبطوا على التليفونات هذوك. يا اخي جماعة البودكاست وجماعه التيك توك وجماعه الانستغرام ما كلهم قحافة وجماعه كبس كبس وما يقدموا في حتى contenu. لا، البودكاست مش هذا الكل، والبودكاست عنده قواعد وعنده اصول وعنده تعريف واضح. وفي تونس عنا برشا ناس يخدموا في un contenu محترم نتاع بودكاست ينجم يفيدك ويحقق الاهداف اللي تحط عليهم البودكاست من الاول. ونحن في The Podcaster جاتنا الفكرة هذه من هالكلام اللي سمعناه الكل، باش نجي نطلع عليكم في كل مرة نحكي لكم على البودكاست، انواعه، وكيفاش نجموا نخدموا بودكاست نحن في الدار، وكيف كيف نقترحوا عليكم اسماء نتاع des podcasts توانسة وعرب تنجموا تتبعوهم وتستفادوا منهم. انا حبيب ترابلسي، trainer و podcast producer.